اهلا وسهلا فيكم احبابنا على قناة تيمو. اليوم حبيت اشارككم حور وتيم يعملوا كيكة سهلة وبسيطة ويمكن للاطفال انه يساعدوا اهلهم فيها. الكيكة هي عبارة عن بيضتين، ظرف فانيلا، ظرف كربونات، ومن جميع المواد المحطوطة قدامنا طحين 7 ملاعق، حليب 7 ملاعق، سكر 7 ملاعق، وزيت 7 ملاعق، وكاكاو ملعقتين. خلونا نبلش. اول شغلة رح نخفق البيض مع الفانيلا. حور حطي الفانيلا. تمام. نفضي ظرف الفانيلا كامل ونبلش خفق على الخفيف. رح نحط 7 ملاعق سكر. هاي الثانية وهاي الثالثة وهاي الرابعة. رح نستفيد شوي من حور بما انها تعرف شوي تركي. مثلا كلمة سكر حور شو بيقولوا لها بالتركي؟ شكر. تمام. حور البيض شو بنسميه بالتركي؟ Yumurta. Yumurta. نخفق البيض مع السكر لحتى يذوب السكر. أسرع شوي. تمام. هلا بنضيف الحليب 7 ملاعق. 1 2 لا دور تيم يخفق شوي. نحرك الحليب. تمام احبابي، الكيكه ما بدها خفق كتير لانه هي كيكة بسيطة وصغيره، خلينا نقول كيكة اطفال حنسميها. هلا دور الزيت، انا رح اعمل بالزيت لانه الاطفال خليهم بعيدين عن الزيت. نقرب. هنضيف 7 ملاعق زيت. هلا نحرك. نحرك ليتجانس الخليط كامل. أسرع. خلينا نحركه. هلا التوم راح يعدلنا من 1 لل10 بالإنجليزي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. برافو. وهلا وصلنا للمكون الرئيسي وهو الطحين. لازم ملعقة الطحين تكون مليانة مثل ما عم. كمان بنضيف ملعقتين كاكاو، نعطي نكهة حلوة. نضيف آخر مكون هو البيكربونات. احبابنا اذا شفتوا المكون سميك شوي بنضيف ملعقتين حليب لانه حور ما حطيت حليب منيح. وهلا رح نضيف المكون الأخير ظرف الكربونات. تمام، بنحرك منيح. طبعا احبابنا الكيكة ما بتاخذ وقت كثير، شي 25 دقيقة كمان أقل، رح يبين معكم إذا استوت أو لا. هلا بنجيب الصينية، أنا مجهزة الصينية، دهنتها زبدة، حاطت لها رشة طحين ونفضيها. هيك آخر شي. نفضي الخليط الصينية. نرجع لكم بعد التقديم إن شاء الله. هاي الكيكة صارت جاهزة، لا تنسوا تجربوها.